يابا شلون اليوم؟ باع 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 قبطان مال فرتان. يابا اليوم بيش؟ جذع النخلة، بالجذع مال النخلة اليوم سقفنا لكم يا هذا القطان. باعه سووا لي الجذع مال النخلة، بالجذع مال النخلة اليوم هذا القطان مال فرتان. باع شلون؟ قيمر لو مو قيمر عمي. عمي اليوم هذا بجذع النخلة، بالجذع مال النخلة ستونا شلون على نار هذا، وهذا كاريب هماتين اليوم بالجذع كله مال خاصة مال شط سوداء عبده ورصرصه واحد على واحد. واليوم القوري مال الشاي هماتين على الفحم، شاي على الفحم والقطان على الفحم اليوم. المائدة قطان جذع النخلة مشوي والقوري مال الشاي على الفحم. وراح نشيل لكم وياه اليوم القطان سقف كمل وع شلون وع اليوم منين نفلع؟ نفلع من البطن، وع من البطن نفلع. هذا قطان مال فرتار ماي عبوعه بقلاوه عم اليوم، هذا بقلاوه. الف عافية، الف عافية.